بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هذا اليوم إن شاء الله فيديو بث مباشر حول درس الاهتزازات. إذا إن شاء الله الناس اللي ما حضروش الدرس راح يتمكنوا يعني من حضوره ولا رؤيته على شكل فيديو. طبعا هذا الحل جاك لتعويض النقص اللي راه في الدروس والمشاكل اللي تعرفها الجامعة الجزائرية. المهم احنا في درس الاهتزازات عندنا أهداف من هذه المادة هذه، معناها احنا ندرسوا المادة هذه من أجل الوصول إلى أهداف معينة. من بين الأهداف اللي حابين نوصلوا لها هو de savoir décrire le modèle de l'oscillatoire harmonique et savoir l'appliquer à l'étude des systèmes physiques oscillants. معناها احنا حابين نلقاو الموديل تاع oscillatoire harmonique. دونك هنا لازم كل كلمة نشرحوها. لو موديل هو la représentation mathématique d'un système physique. دونك سما هو التمثيل الرياضي، تمثيل عن طريق معادلات رياضية، في أغلب الأحيان تكون معادلات تفاضلية. C'est une représentation mathématique. Dans la plupart du temps تكون des équations différentielles. l'oscillatoire harmonique هاو جاي الشرح نتاعو. دونك المهم نحنا نلقاو des équations mathématiques qui représentent le comportement dynamique d'un système. نلقاو معادلات رياضية اللي نقدروا من خلالها نشرحوا التصرف ولا الوضعية نتاع لي سيستم نتاعنا. اي ومن بعد ثاني لو دوزيام اوبجيكتيف لازم نعرفوا نديروا ليتود دي سيستم اوسيون. دونك هذا لو موديل اللي نلقاوه نعرفوا نابليكيو على دي سيستم فيزيك. دونك حنا عندنا لوسيلاتوار هارمونيك، هذا سي ان موديل موش ماتيماتيك. دونك نلقاو ان موديل ماتيماتيك تاع لوسيلاتوار هارمونيك، مي هذا باش نعلموكم برك. لوبجيكتيف الحقيقي انه يكونوا دي سيستم ريال فيزيك اوسيون، لازم نلقاو دي زيكواسيون ماتيماتيك كي ريبريزونت لو كومبورتمون تاعهم. نلقاو حنا باغ اكزومبل عندنا ان ستركتور ديناميك، عندنا ان ماشين دور، عندنا لا سسبونسيون تاع لا فواتور. هذو كامل واش نحتاجو نلقاو لي زيكواسيون ماتيماتيك اللي يمثلوا التصرف تاعها. معناها غدوه ان شاء الله تكون عندنا تصور حول الكومبورتمون، حول لي فيبراسيون تاعها، باش نقدروا سواء نقصوا لي فيبراسيون، نتحكموا في الاهتزازات، نيفيتيو انهيار لي ستركتور بسبب الزلازل. هذا كل شيء ان شاء الله جايين من بعد. Donc le deuxième objectif est de savoir étudier les réponses de ces systèmes. Donc حنا les réponses هو الاستجابه نتاعهم. معناها حنا لي سيستم هذو تعرفوا مثلا عندك عماره ولا تعرف الزلزال هذا يأثر في العماره، تتحرك حركه معينه، تهتز اهتزاز معين بدور معين، بune fréquence une période une amplitude de vibration. Donc هذه اسمها لا ريبونس. احنا يهمنا كثيرا كيفاش تهتز لا ستركتور، كيفاش تهتز لا ماشين تحت تاثير قوه معينه، تحت تاثير اضطراب معين، نقدروا نعرفوا لا ريبونس دي سي سيستم اون تونون كونت بيان سور باخذ بالاعتبار لي بارامتر كاركتيرستيك اي دي كونديسيون انيسيال. لي بارامتر كاركتيرستيك شكون هي؟ المرونه نتاع السيستم، لا ريجيديتي دو سيستم، لامورتيسمون دو سيستم، لا ماس نتاع السيستم. هذو كلهم دي كاركتيرستيك. وثاني لي كونديسيون انيسيال، معناه في وضع الراحه قبل بدايه الاهتزاز كيفاش كان الوضعيه نتاعو. دونك هذا تقريبا لو باسي نتاع السيستم دائما يهمنا في دراسه لو بريزون ولا الفيتور، وفي كل الحياه اليوميه من اجل معرفه الحاضر ولا المستقبل لازم دائما معرفه الماضي. Donc, on a le troisième objectif est de savoir étudier l'énergie de tel système. هذا les systèmes physiques réels, océans, les machines tournantes, les structures dynamiques، هذو كلهم نحتاج نعرفوا déterminer l'énergie cinétique, l'énergie potentielle. علاش؟ bien sûr لأنه la méthode utilisée elle est basée sur les énergies cinétiques, les énergies potentielles ou la fonction de dissipation, le travail. Donc, عندنا la méthode classique basée sur la somme des forces, la somme des moments، وعندنا la méthode de Lagrange اللي حنشوفوها من بعد. دونك لي كونيسونس بريالابل ريكوموندي اللي واش لازم تكون تعرفتها باش تقدر تقرا الموديول هذا. لازم لو موديول ماتيماتيك اللي قريتو في لا بروميير اني مع فيزيك 1، لا ميكانيك والالكتريسيتي اللي قريتهم في لا بروميير اني اس تي. دونك لازم يكون عندك لو مينيموم تاعهم باش تقدر تتبع لو كور دو فيبراسيون تاع اون دوزيام اني.
دونك لورغانيزاسيون تاع الكور كيفاش راح تكون اللي ما حضروش بون عندكم لو سيبور تاع الكور مع الترافو ديريجي سون ديسپونيبل اون لين معناها تروح تدخل للسيت في ليا هذا تلقى لو كور تاعك وتلقى لو كور سو فورما بي دي اف سو فورما باوربوينت وتلقى لي ترافو ديريجي تلقى كاع لي زيكزيرسيس افيك سوليسيون دونك هذه باش تصاور الخدمه ليفالياسيون كيفاش تكون التقييم راح تكون عندكم لا بريزونس و ترافو ديريجي سور 3 بوين ان تيست دو 30 مينوت على فين دو شاك شابيتر راح يكون عليه 5 بوين راح تكون عندكم ترافاي افير ديروه في الدار سور 5 بوين وراح يكون عندكم ان ميني بروجي avec une présentation sur 7 points. من بعد عندكم l'examen final suivant. La moyenne sera calculée de la manière suivante. عندكم contrôle continu fois 0,4 وعندكم l'examen fois 0,6. Donc نجو للبرومي شابيتر تاعنا هي نعطي لكم une introduction ونعطي لكم un rappel على le calcul des énergies باش من بعد نقدروا نشوفوا نحلوا لي سيستم تاعنا. دونك حنا لو بلان دو كور تاعنا كيفاش راح يكون اورغانيزي حنا لازم اول حاجه نعرفوا سي كوا فيبراسيون دوزيام طون لازم نعرفوا لو دومين ديوتيليزاسيون دي فيبراسيون وين نستعملوا لي فيبراسيون هذو نعرفوا ثاني لي بروبليم دونجي كوزي بار لي فيبراسيون لازم نعرفوا نديروا الرابيل نحسبوا لو ترافاي انرجي بوتونسيال انرجي سينيتيك نديروا اون بيتيت ابليكاسيون ونعطوا لكم ان ترافاي افير ديروه في الدار تعاودوا تردوه لي شارجي تي تاعكم دونك نشوفوا واش معناه فيبراسيون بالنسبه لنا une vibration, c'est une petite variation. Donc, les vibrations, un mouvement de va-et-vient, حركة ذهاب وإياب, autour d'une position d'équilibre. Donc, nous allons une vibration. Les vibrations, c'est une petite variation d'une grandeur physique. تقدر تكون déplacement, تقدر تكون courant, تقدر تكون une température. المهم la variation d'une grandeur physique. La longueur تاع liaison chimique, تزيد وتكبر بالديسوسياسيون. المهم هذو كلهم des grandeurs physiques. autour d'une position d'équilibre. La position d'équilibre من بعد جايين نهضروا عليها وضعية التوازن يعني وين يكون في حالة اتزان. دونك ندو باغ اكزومبل لو باتمون دو تاع القلب شوفوا القلب تاعنا يدير دو مون ديسوسياسيون ناتوريل بيريوديك ثاني شوفوا لو موفمون دي غراتسيال بسبة الريح بسبة لو فون شوفوا يكون عندنا ديسوسياسيون صغار. دونك هنايا حنايا لازم ندرسوا مليح لو سيستم تاعنا باش الناس اللي يكونوا في لي زيطاج العاليين ما يحسوش بالاهتزازات هذه. دونك لازم دير اون سسبونسيون دير دي زامورتيسور باش لا ستركتور تبقى ستابل باش ما تريبش لا ستركتور. دونك هادو كلهم نحتاجوهم في الاهتزازات. بون هذا سي ان اكزومبل. عندنا ليزون شيميك كاع دي فيبراسيون ثانيتيك. عندنا الموفمون ريسبيراتوار التنفس تاعك يصرى عن طريق ديزوسياسيون. الهضره لي كورد فوكال كيف نمثلوهم ديزوسياسيون. يكون عندك ديزيكيليبر ولا ديزالينيومون في لي ماشين تورنونت يديروا دي فيبراسيون على لا ستركتور. ايماجيني انت عندك اون توربين فوق اون دال عندك اون ستركتور بسبب الديزالينيومون هذا راح لا ستركتور كامل تفيبري دونك تقدر تريب. دونك لازم نحسبوا لي فيبراسيون كيفاش نديروا لا سسبونسيون باش لو سيستم تاعنا يبقى توجور اون بون ايطا. دونك نشوفوا لو دومين ديوتيليزاسيون دي فيبراسيون وين نستعملوا لي فيبراسيون. نعطيكم كلك اكزومبل خفاف برك. نشوفوا لو بريمي اكزومبل باغ اكزومبل عندنا ريزيرفوار هكذا وحابين نديروا لو فيدونج تاعو. دونك نشوفوا هنايا انا درنا لو فيدونج تاعنا بصح يبقاو لي زامبورتي في لي باروا ما يتنقاش مليح. سورتو كون عندك حاجه اون بودر كيما نقولوا باغ اكزومبل ولا يبقاو في لي باروا. دونك واش راح نديرو حنايا كي يكون عندنا هذا الاخر نديكلونشيو فيبراتوار ان فيبرور كيما اللي يستعملوا في البيطون اللي يبنوا يدير الضاله ولا ان فوا لازم فيبرور باش ما يبقاوش يزامبيرتي هذوك. الجهاز اللي نقيسوا به الزلازل سيسموغراف كيف يعتمد على ليزوسياسيون. La maintenance, par exemple, mesure verticale, ce sera la même chose, on va passer les 4 mesures. Vous voyez qu'on mesure 3,3 mm par seconde et... Donc, هنا واش راح يدير؟ راح يقيس les vibrations d'un moteur. À partir des vibrations du moteur يقدر يعرف اسكو لو موتور تاعنا راهم بون ايطا ولا فيها ديفو فيها بروبليم كالكونك بروبليم في لي رولمون بروبليم في البوبيناج. دونك ثاني تستعملوا في لا مينتونونس في دياغنوستيك مع تشخيص الاعطال في لا ديتيكسيون دي ديفو dans les machines tournantes. Pour le roulement,
0,25 GE et une température de 25 degrés 6. Vous avez mémorisé? Donc ici dans le دونك fichier que je هنا vous ai préparé, كيدير لي فالور يروح يدخلهم في واحد لو طابلو ويدير سويفي نتاعو على كل يوم كل 3 ايام كل 4 ايام باش يعرف لي طان تاع الموتور de faire تاعنا. un petit dessin du moteur. Donc vous avez les 4 repères possibles. Donc ça veut dire qu'on fait une mesure horizontale, là une mesure verticale sur chacun des roulements. Repère 1, 2, 3, 4. D'accord? Donc nous on avait fait la mesure repère 1. Oui. Vous vous souvenez, hein? Pour connaître le capot du moteur, voilà. sur l'arrière, ouais. Donc on est en juin, on est en quoi? On est en juin. D'accord. En juin. Ah oui, en juin. D'accord. Voilà. Et là on fait une mesure de vélocité, donc on avait dit groupe 2 et 4. R, je crois qu'on avait dit. Donc ça modifie en fait les valeurs d'alerte. D'accord. De vibration. Donc la vibration, on avait dit que ça faisait 3,3 mètres par seconde. Ah bah oui, on a dépassé la cote d'alerte. Ah oui. Hein? Alors vous voyez, la courbe va se tracer automatiquement. Si par exemple on mettait 3,6, vous voyez, la courbe se trace toute seule. Okay. En août, je peux mettre 2,3, vous voyez. Alors, comme ça, on peut avoir un suivi. D'accord. هذا سي اكزامبل على الدياغنوستيك. عندنا اكزامبل هنا، هذا سي اكزامبل طويل شويه. هنا في الاكزامبل هذا واش راح نشوفوا بلي لي زوند اللي هما دي زوسياسيون تاع لي بارتيكول تاع الهواء، لي زوند سونور يقدروا يغيروا لا فورم تاع لي موليكول تاع الماء، ويقدروا يساهموا في لا ميديسين. يكون عندك ان تيومور ولا ربي يعافينا ويعافيكم، دونك تقدر تيليمينيها عن طريق لي زوند سونور. انا حاب نجرب شويه لو فيديو هذا sur l'écran et en haut. دونك هنا تشوفوا باللي عندنا يعني لا فورم شوفوا تتبدل على حساب لي زوند، على حساب لي فريكونس اللي راهم يمدوهم. دونك هنا حاب نوريكم عندنا كاين مالاد هنايا، دونك عندهم تيومور هاي اللي راهي هاي كان. دونك واش راح يديروا؟ يبعثوا دي زوند سونور بلا ما يفتحوا المالاد، يبعثوا دي زوند سونور، وهاد لي زوند يبدلوا لهم لا فريكونس حتى وين تيح لوند اللي تقدر تنحي هذا الاخر. دونك شوفوا معايا كيفاش تبدل voyez الصوت. cette même tumeur. دونك يبداو Prêtez-y يبدلوا attention et écoutez les sons. Regardez ce qui se passe. شوفوا لو سون راه يتبدل. الله شوفوا كيفاش بدات تروح لا تيومور هاي اللي في لونسيان. شوفوا كيفاش عن طريق نقدروا نداووا الانسان عن طريق الفيبراسيون. دونك هذا هو الاوبجيكتيف. الفيبراسيون عندها عده استعمالات حتى بون دومين دو لا ميديسين. لو دري اكزومبل لو بارلور الباف تاعنا باش نكريو لو سون لازم نكريو دي زوسياسيون فلار. دونك كيف توجور هذا اكزومبل ديوتيليزاسيون دي فيبراسيون بور كريي لو سون. دوك نروحوا لي بروبليم اي دونجي كوزي بار لي فيبراسيون. كيما نقدروا نستعملوا لي فيبراسيون باش نداووا الناس، باش ندرسوا لي سيستيم، كيف لي فيبراسيون احيانا يديروا لنا دي غرو بروبليم. دونك نشوفوا باغ اكزومبل لو بروبليم دو لا ريزونانس. شوفوا واش يقدر يدير كان يكونوا لي فيبراسيون في لافيون مثلا. دونك شوف كي يبداو لي فيبراسيون واش يقدروا يديروا. دونك هذا البروميي دونجي. شوفوا باغ اكزومبل هنا عندي ان اوتي لازم تروماركيو مليح. لا فريس باغ اكزومبل كي تخدم ان اوتي يخدم من بياس، دونك لازم تروماركيو باللي راه يدير دي فيبراسيون اكسيال. ماذا بيا تشوفوا باللي كاين لي فيبراسيون اكسيال راه يدور مي يفيبري اكسيالمون وراه يخدم لا بياس. دونك هنا واش يقدر يدير لك؟ يدير لك ان غرو بروبليم، يدير لك لا ريغوزيتي في لا سيرفاس. دونك لا سيرفاس تاعك ماش راح تكون كونفورم.
دونك لا بيس تاعك تلوحها، دونك دير لك خسائر كبار في الاندستري. لا ريزولتير يحسبوها عندها ايمارج مقبوله، وعندها ايمارج ادميسيبل، عندها ايمارج نو ادميسيبل. لي فيبراسيون يديروا لنا بروبليم، دونك لازم دونك دون سو كا لي فيبراسيون ايفيتي، لازم نسيو كيفاش نيفيتيو لي فيبراسيون باش لي طات سيرفاس تاعنا تكون براسك ايديال. عندنا في ستركتور بسبب الزلزال مثلا سيزم يدير لنا دي فيبراسيون قادر يريب لو بون تاعنا. شوفوا هنا كيفاش يعني يريب، دونك ان غران دونجي. هنايا نخليكم تشوفوا هذا الفيديو ونختموا، ومن بعد نكملوا لابارتي بالعقل باش الفيديو ما يكونش طويل وما تقدروش تشوفوه. 4 ساعات 20 مينوت اشاك فوا، حتى ان شاء الله تستوعبوا الكل غير بالعقل باش ما يكونش الكور طويل. دونك نخليكم تشوفوا الفيديو هذا ونختموا. دونك انا عندي دي فيبراسيون على لا ستركتور هذه. دونك شوفوا بسبب لي فيبراسيون واش يقدر يصرى، واش يكريو لنا لي فيبراسيون دون اون ستركتور. وماذا بيا تشوفوا واش راح ينصاب اونتر بارونتيز هنا بشويه. دونك شوفوا عندنا امورساج، عندنا كرياسيون دي فيسور. دونك لي فيبراسيون يقدروا يكريو دي فيسور في لي سيستيم، وهذا سي ان غرون بروبليم يا جماعه. نزيد يكمل تشوفوا لا فيسور مليح كيفاش. ايماجيني عندك ان افيون وعندك الجناحتين وكاين دي فيبراسيون اكثر من اللازم، وانت راك طير حتى يقدر يتكسر لك، راك ريبتور في السيستم تاعك، لي زونغروناج في الالف في الرياكتور. دونك هنا لي فيبراسيون يعني فريمون سون دونجوروس. هاي لا فيسور المامور راهي هادي كلير، هنا راهي واضحه. فوالا شوفوا بلي بسبب لي فيبراسيون يديروا لك. بون نخليكم هنا نحبسوا هنا ان شاء الله باش ما نطولوش باش تقدروا تعاودوا تشوفوه. المهم ان شاء الله نلتقي في فيديو واحد اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.